مساء الخير عليكم البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم درت لكم روتيني الصباحي. الروتين تاعي تاع نهار اليوم ماهوش كيما كل الايام، puisque عندي مناسبة خفيفة، donc اضطريت نوض بكري باش جهدي نلحق. نضت مع الفجر، درت هذا المقروط اللي راكم تشوفوا فيه، جا معسل ومرمل وجاي يسخف. هنايا بعد ما قليته عسلته التعسيله الاولى وخليته في ال saladier هذه مع العسل تاعو اللي يقطر معاه التحته. ودرت ثانية البنات كروكي، درت كروكي عادي جدا بصح درته بالشيكولا. درت هنا زوج بلاطوات، بلاطو دهنته بالشيكولا وبلاطو درت له confiture و noix de coco كنت قليتها شوية. ثاني عندي commande تاع pâtisserie fine. درت glaçage miroir، دوك مالا درت glaçage miroir ضربه واحدة ودرت des couleurs مختلفين وراح نحطه في ال congélateur هكذا مين نحتاجو نجبدو. بعد ما كملت الكاطو تاعي لميت الماعن تاع الكاطو هذو كامل اللي غسلتهم بيدي غسلتهم واللي حطيتهم في la vaisselle حطيتهم، وجيت هنايا. تعرفوا كيما تعرفوا البنات الماعن كي نحطهم في la vaisselle يطلقوا هذاك الماء كي يكونوا مشلين. مسحت la vaisselle تاعي وحطيتها تتغسل، حطيت الماعن تاعي يتغسلوا. ما بيت انايا نروح نكمل الماعن الاخرين اللي قعدوا لي وما دخلوش داخل la vaisselle. هنا البنات ساح لي ال colorant اللي كنت راح نديرو في ال glaçage miroir، هذاك ال bleu دار حاله. نفتح هنايا برك قوس في الوقت اللي راني كملت الماعن تاعي، وراح نمسح ال potager ومن هي نلم الدوزان تاعي تاع الكاطو. نفتح قوس برك للمتتبعات تاعي، معليش ماشي في اليوتيوب، في الفيسبوك. المتتبعات تاعي اللي جاو بزاف السمانه هذه دومونداوني كاطو على جال حفلة تاع ولادهم تاع الباك. حبيت نقول لكم مبروك عليكم وسمحوا لي، الخطرة هذه ما خدمتش كامل في ال période هذه تاع الباك، الله غالب عندي انا ثاني مناسبات وعندي ظروف، donc ما قدرتش نخدم لكم. اسمحوا لي بزاف بزاف ومبروك عليكم، وان شاء الله خطره واحدة اخرى يا ربي. كما راكم تشوفوا هنايا البنات، بعد ما كملت انا الماعن تاوعي كامل جيت عقبت هكذا مسحه على ال potager تاعي. هنايا كان مازال بكري، مازال الحال، هنا كانوا même حتى الوليدات تاوعي مازال ما ناضوش، donc اغتنمت الفرصة. وهنايا كملت ال ménage تاعي تاع الكوزينة تاعي وشوية درت على صالون salle à manger، donc درت لكم دويره هكذا خفيفة. هنايا هادو ثاني حطيت هنايا دوزان تاع البقلاوه، كنت راح ندير بقلاوه وليت قلت لها اسناي مازال وقتك العشية ويرحمها ربي. شوفوا الساعة راهي 9:30 تاع الصباح، كنت انايا خلصت الكاطو تاعي كي الشاطره وغسلت الدوزان تاعي ونيطويت داري، يعني هنا راهو بو خفيف برك. كيما راكم تشوفوا هنايا نقيت الحالة، عقبت عليها خفيف خفيف، عقبت بال balai باك ما سيقتش puisque غدوه حندير ménage كبير ما سيقتش. هزيت الزرابه تاعي كامل خرجتهم puisque كانوا مسخين، وباش ما نخليش الصالون تاعي هكذاك فرغان درت له زربيه هذه تاع النيلو. وزعما راح نغسل الزرابه، العين ما جاتش، قال لك وقيل حتى العشية باش تجي، donc اغتنمت الفرصة ورحت درت الغدا تاعي. المرة الاولى كنت راح ندير حاجة خفيفة حاجة كرانطيطه ولا بيتزا. كيما غسلت الزرابه وليت درت الغدا تاعي عادي. هنا البنات راح نشارككم واحد الوصفة على اكيد كاين اللي يعرفها، mais انا تجيني بنينه بزاف بزاف بزاف. كيما شفتوا البنات نحتاج الكوكوطه، تحتاجوا les morceaux تاع الدجاج هنايا على حساب افراد العائلة تاعكم. انايا غسلتهم وشوطتهم، قولوا لي حركتيهم حركتيهم ماشي شوطتيهم. درت الزيت في الكوكوطه، خليتها شوية برك حمات، وحطيت الطراف تاعي تاع الدجاج حتى يتحمروا الجلدة تاعهم هذيك تتحمر تحرق مليح مليح. وفي البرمة الاخرى درت الماء يغلي ودرت فيها طراف تاع بطاطا، ملحتها وخليتها طيب باش ندير la purée رافق بها هذاك الدجاج rôti تاعي. هنا شوفوا البنات تقلبوهم بالسياسة باك puisque الزيت راهو سخون بزاف. شوفوا كيفاش تحرق هذيك الجلدة تتحمر مليح، هنا اللي تدي هذاك اللون الذهبي تاع دجاج rôti. نزيدو نعاودو نقلبوها على الجهة الاخرى وين ما كانش الجلدة، تزيد تحمر شوي ونعاودو نقلبوها على الجهة تاع الجلدة. كي نعودو رايحين نطيبوها على جهة الجلدة تاعها. كي نعاودو نقلبوها نسيو نحشرو هذوك الطراف تاوعنا باش يجيو كامل في القاع تاع الكوكوطه تاعك. هنا ديروا لها الملح بطبيعة الحال و les épices نتوما واش تحبوا. بغيتو ديروا لها كمون، بغيتو ديروا لها اي حاجة. انا ما نحبش الذوق تاع الكمون في الدجاج. donc انا نشتي شوية بابريكا فلفل الاحمر، درت الحلو ودرت شوية تاع فلفل الكحل، ودرت هنايا هذا الثوم بودره، وندير له نص كاس تاع ماء. ما تكثروش الماء بزاف puisque انا حابينه يجي محمر، ما يحبش الماء بزاف. نحرك الكوكوطه تاعي هذيك باش les épices ما يقعدوناش فوق الدجاج، الكل يروحوا في هذاك الماء. ونسكر عليها الكوكوطه ونخليها طيب. هنا ماهوش راح يدي بزاف الوقت، واحد ça dépend الكوكوطه تاعك، واحد من 15 maximum 20 25 دقيقة يكون طايب. راح اصلا يمد لك هذيك الريحة تاع الطياب وين تعرفي بلي c'est bon راهو طاب لك. شوفوا البنات كي نخرجوا، شوفوا كيفاش يجي محمر، يجي معسل، تجي هذيك اللون تاعو يعني يهبل، والذوق تاعو والله يا البنات غير خير من rôti تاع برا. انا نحس ال rôti تاع برا يجي ناشف، mais هذا رايح يجي من الداخل طري وبنين، و en plus de ça فيه هذاك le goût هذيك تاع حاجة محمرة ومجمره. نحي les morceaux تاوعي هذوك ونروح هذيك la sauce اللي تقعدي حاجة خفيفة برك، نروح نصفيها ونحطها في اي عفسه تقدموا فيها. بعد ما طابت لي البطاطا تاعي، هنا ما حبيتش نميكسيها بالبرا والله، درتها من هذه العفسة برك، كرازيتها كامل. ومن بعد هزيت البنات هنايا شوية تاع حليب وخلطت له شوية تاع ماء، شغل نفس ال quantité تاع الحليب نفس ال quantité تاع الماء هذاك اللي طابت فيه البطاطا. هناني استهلكت غير نص كاس ماشي كاس كامل في هذه الكمية. وهزيت ال batteur، من الاحسن البنات هنا batteur ماشي fouet manuel، puisque هنا batteur اللي يقدر يكرازي البطاطا تاعنا مليح، يقلبها كريميه تجي يعني تسخف، ما تجي تتعلك، ما تجي يعني والله يا البنات تجي تهبل تهبل. جربوها ورجعوا لي الخبر. روحوا للحليب هذاك والماء، روحوا ليه غير بالعقل. كيما راكم تشوفوا، شوفوا البنات هنا راني ما حكمتش فيها وقت كبير. اصلا راني ما كوبيتش المقطع وانايا ندير بال batteur كيما راكم تشوفوا هنايا البنات. نكمل نخلطها مليح كيما راهي، ما تجريوهاش، ما تجيش جارية، تجي حاكمه روحها. كي تشوفوها خلاص الحليب دات حقها مليح. زدت لها انايا هنايا مغرفه كبيرة تاع فرماج. استعملت فرماج تاع الباد ال normal، انا دائما عندي في ال frigidaire donc نستعملو بزاف. نزيد نخلط لها باش يمد لها شوية ال goût تاع الفرماج يجي بنين. كملت خلطتها هكذا خلطه خفيفة وين نساجم كامل هذاك الفرماج مع البطاطا. وجيت هنايا نقدمها. هنا البنات التقديم اختياري، كل واحد يقدم كيما حاب. هنايا اكيد وبطبيعة الحال انا بما اني نقدم لكم donc نحب هكذا ساعة ساعة نحط لكم حاجة بابهى حله. كاين البنات اللي ما يحبوش يحطوا directement كيما انا في اغلب الاوقات نحط طول من الطنجره للطبسي، mais كاين البنات يحبوا هذو les protocoles، يحبوا هكذا البريستيج، يحبوا donc تستفادوا منا ونستفادوا منكم بحاجة خفيفة. شوفوا البنات البطاطا كيف راهي تهبط، on dirait une mousse خفيفة خفيفة خفيفة، مع تزيدي لها شوية تاع la sauce هذيك من الفوقه رايحة تجيكم تسخف. وبالنسبة لبنات la sauce انا استعملتها كيما راهي هكذاك تقريبا بزيتها، واللي تحب تثقلها شوية تزيد لها شوية برك تاع فرينه هكذا في الطنجره، تكمل تطيبها شوية بعد ما تكون صفاتها اكيد، خاطر الدجاج رايح كش ما يطلب لكم شوية هكذا تاع جلده تاع عظمه تاع donc هذه هي l'assiette تاعنا، هذه هي البطاطا تاعنا مع الدجاج rôti جاي يسخف بنين يسخف. شاهدكم في الجنة البنات، نضرب لكم موعد في فيديو اخر بحول الله. دمتم اوفياء للقناة، ترقبونا لاحقا.